النتيجة ظهرت، ألف مبروك. لو انت حققت المجموع اللي انت كنت نفسك فيه فألف مبروك. لو انت ما حققتش المجموع اللي كان نفسك فيه وجبت مجموع تاني ربنا هو اللي قدره لك، فانا مبسوطه ليك اضعاف اضعاف اضعاف. لان خلي بالك انت ما تعرفش ربنا عمل ده ليه. يمكن يكون بيختبر صبرك، يمكن يكون شايل لك حاجه كبيره انت ما تعرفهاش. انا هنا عايزه اقول لك من واقع تجربتي شويه حاجات. انا كشيماء لو ما كنتش دخلت كليه طب وجبت المجموع اللي انا كنت عايزاه، انا كده ما كنتش هلاقي نفسي او ما كنتش اشوف نفسي غير هنا. هقول لك لا، انا مش شايفه نفسي غير اني انا اكون انسان ناجح. سواء بقى دخلت كليه طب، دخلت كليه زراعه، دخلت معهد فن صحي، دخلت معهد فن تمريض، ايا كان المجال اللي انا هدخله، انا مش هدفي منه اي حاجه غير ان انا اكون انسان ناجح فيه. لان خلي بالك ايه لازمه مثلا ان انا اكون دكتور وفي نفس الوقت لا دكتور مش شاطر. يعني احنا مثلا شوف لي كده في المنطقه اللي انت عايش فيها، انت بتسمع عن كام دكتور موجود جواها، واصلا المنطقه موجود فيها كام دكتور. فهي مش بالدكاتره ولا بالمهندسين ولا بالممرضين ولا باي حاجه، هي بيك انت. بيك انت. هقول لك برضو مثال تاني عشان الفكره توصل لك اكتر. طيب خليني مثلا اقول لك ان انا عندي دكتور، تمام، خلص 5 سنين او 7 سنين، ودلوقتي مثلا هو بدا حياته، فجه يعالج مريض فاداله حقنه غلط ومات. الدكتور ده حد هيروح عنده تاني؟ الدكتور ده ممكن اصلا يعني يفضل شغال؟ لا، هيتوقف. طب تعالى كده اقول لك ده في واحد تاني دخل كليه تربيه وما شاء الله عليه مستر شاطر جدا ممتاز جدا. بص يعني سيرته كده اكبر بكتير من سيره الدكاتره، فاهمني؟ فهي مش بالكليه، هي بيك انت، بيك انت وبذاتك انت. فدول كانوا كده كلمتين على السريع كنت انا حابه اقولهم لك الاول قبل ما نبدا الفيديو. تعالى بقى نبدا الفيديو ونشوف الفيديو ده اصلا انا هتكلم فيه عن ايه. انا هتكلم في الفيديو ده عن التنسيق، ايه هي الكليات اللي ممكن تكون متاحه للمجموع بتاعك. كمان انا يعني هكون مستمره دايما معاك في السلسله دي، ووقت ما ينزل بقى التنسيق الحقيقي اللي هو المجاميع الحقيقيه للكليات والرغبات وكده، هتلاقي انا متابعه معاك على قناه التليجرام اللي هسيبها لك تحت في الديسكربشن، ما تنساش تدخل تشوفها. وكمان برضو قناه اليوتيوب بتاعتي اللي انا بتكلم فيها دلوقتي، ما تنساش تعمل لها شير كده وسبسكرايب، وكمان تعمل لي لايك وكومنت على الفيديو. اي حاجه انت حابب تسال فيها سيبها لي تحت في الكومنتات. وكمان انا عندي بيج على الفيسبوك بنزل فيها ريلز وفيديوهات وكده، برضو ما تنساش تتابعني هناك. بالنسبه بقى لدفعه 2026 لو حد بيسمعني دلوقتي، فانا بسيب لك تحت اكونت تقدر تتواصل معايا منه علشان تسالني عن تفاصيل الكورس السنوي الشامل اللي انا عاملاه، فما تنساش الحته دي. بص بقى، تعالى نبدا الفيديو ونتكلم واحده واحده عن الكليات المتاحه لمجموعك. انا هظهر لك دلوقتي الكليات على الشاشه، فانت تقدر تتابع معايا كده وانا بتكلم او تاخدها سكرين بحيث انها تكون يعني مرشد ليك. بص خلي بالك ان التنسيق ده بتاع السنه اللي فاتت مش بتاع السنه دي، تمام؟ التنسيق بتاع السنه دي اما هيزيد يا اما هيقل، تمام كده؟ فانت كده تاخد مجموعك وتشوف كده حوالي الكليه اللي انت ممكن تدخلها، تمام؟ فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. طيب بص بقى، لو انت مجموعك من اول 90% وانت طالع لفوق، فايه الكليات المتاحه ليك؟ اللي هي كليه طب بشري واسنان وصيدله وعلاج طبيعي. التنسيق بقى بتاعهم ايه؟ بتاع السنه اللي فاتت. خلي بالك، طب بشري كان 93 و17 من 100، واسنان 92 و8 من 10، علاج طبيعي 92 و19، وصيدله 91 و7 من 10. وبالنسبه لعلم الرياضه فكان متاح ليهم هندسه بترول. هندسه بترول تنسيقها كان 95 1 من 10. انا الكلام اللي بقوله ده على السنه اللي فاتت، فلا في كليات ممكن تنسيقها يقل وفي كليات ممكن تنسيقها يعلى. اما لو انت جايب من 80 ل 89% فلسه قدامك كليات محترمه ومهمه جدا، زي مثلا كليه علوم صحيه تطبيقيه، وكليه طب بيطري وتمريض وزراعه وحاسبات ومعلومات وذكاء اصطناعي، وكليه هندسه ومعهد فن صحي، وكليه الملاحه وتكنولوجيا الفضاء، كليه الاعاقه والتاهيل، كليه الألسن، وكليه الاعلام. بنتكلم على التنسيق فكليه هندسه 88.6 من 10، كليه علوم صحيه تطبيقيه 88%. والكليه دي ده بالنسبه لتنسيق السنه اللي فاتت. التنسيق السنه دي هيعلى ليها من 90 لاما 91%. كليه طب بيطري 87.5، فبرضه كليه طب بيطري ممكن تنسيقها يعلى ل 89%. كليه علوم 80.5، كليه تمريض 84.3 من 10، كليه حاسبات ومعلومات 87% ده لو علم علوم، 83.4% لو علم رياضه. كليه الذكاء الاصطناعي
87 علم علوم و84.3 من 10 علم رياضة. أما بالنسبة لكلية علوم الملاحة وتكنولوجيا الفضاء ف85.3 من 10. معهد فن صحي 83%. كلية الإعاقة والتأهيل 81.3 من 10. كلية ألسن 82.9 من 10. كلية إعلام 80.2 من 10. أما بقى لو أنت جايب من مجموع من 70 ل 79%، فالمرحلة دي فيها كليات ممكن تكون فرصة ذهبية فعلا، في معهد فن تمريض وكلية ألسن وكلية إعلام وكلية الفنون الجميلة وكلية الفنون التطبيقية وكلية سياسة واقتصاد، ودي كلية مهمة جدا جدا جدا، مهما أقول الأهمية بتاعتها مش هقدر أوصفها. كلية دار العلوم وكلية التجارة. كلية دار العلوم دي كلية كويسة جدا، يعني ممكن أقول لك إن مستر محمد صلاح كان متخرج من كلية دار العلوم. طيب تنسيق بقى، معهد فن تمريض 76، وكلية ألسن لو ده علم رياضة 76.5. كلية إعلام لو علم رياضة برضو يبقى 75.6 من 10. وكلية الفنون التطبيقية 76، وكلية الفنون الجميلة 70%. الكليتين دولت ليهم ترتيب رغبات، او هم كان ليهم كده امتحان قدرات احنا بنمتحنه، فالمفروض ان انت تكون امتحنته اصلا لو انت ناوي تدخل الكليتين دول. كلية سياسة واقتصاد 79.5. كلية دار العلوم 74%، وكلية التجارة 72.7 من 10. لو انت بقى اقل من 70%، يعني من 60 ل 69%، فانت قدامك كليات كويسة جدا زي كلية زراعة لو انت علم رياضة فتنسيقها 64.6 من 10. لو علم علوم 69. معهد فن صحي علم رياضة 64.3 من 10. كلية الثروة السمكية 66.4 من 10. كلية تربية 63%. كلية تربية طفولة 62.1 من 10. كلية تربية نوعية 60%. وكلية حقوق 65. آداب 64.6 من 10. سياحة وفنادق 60%. اقتصاد منزلي 61.7 من 10. خدمة اجتماعية 60%. المعهد العالي للهندسة 65%. المعهد العالي للفنون التطبيقية 68%. المعهد التكنولوجي للتمريض 69%. فده كان تنسيق السنة اللي فاتت. ممكن تنسيق السنة دي يزيد عن كده أو يقل عن كده، فشوف مجموعك ايه وتارجت انت ممكن تدخل انهي كلية. ربنا يوفقكم جميعا، وكل واحد يدخل الكلية اللي يستحقها، يدخل المكان اللي ربنا قدره ليه جديد. واوعى تزعل اوعى تزعل اوعى تزعل. عايزه اقول لك جمله صغيره كده في اخر الفيديو. بص، هو انت لو زعلان مره فخلي بالك ان باباك ومامتك زعلانين اضعاف الزعل ده، فبالله عليك اوعى تزعل ولا تزعلهم. خليك فخور بنفسك، خليك فخور ان انت يعني استمريت سنه كامله. شوف كام واحد من الدفعه دي ما قدرش يكمل السنه وقال انا هاجل السنه. شوف كام واحد ما قدرش يتحمل ال5 مواد او المواد دي كلها مع بعضها وقال لا انا هاخد شويه مواد وهاجل مواد تانية. فانت بطل. كلمه ان انت اصلا تكمل السنه لحد الاخر فانت بطل، انت والله العظيم في منك. فخليك فخور بنفسك. انا لو رجع بيا الزمن خلي بالك المجموع اللي انا جبته دخلني الكليه اللي انا كنت عايزاها، خلي بالك. بس ايه، انا زعلت وقتها لان ما كنتش عارفه ان مجموعي ده يدخلني الكليه اللي انا عايزاها، وزعلت بقى وكده. بس انا لو رجع بيا الزمن والله العظيم عمري ما هزعل ولا هنزل دمع من عيني ولا هخلي بابا وماما يزعلوا. كنت اخليهم كده يعلقوا لي، عارف انت النور اللي بنعلقه تحت في الشارع وكده، انا هخليهم يعلقوا لي نور. انا فرحانه، انا فخوره بنفسي. فما توقعش في الغلطه اللي انا وقعت فيها دي، وخليك فخور بنفسك، خليك فخور بالانجاز اللي انت عملته. انت احسن من غيرك بكتير، خلي دي في دماغك دايما، وانا فخوره بيك. وما تنساش تتابعني وتعمل سبسكرايب عشان كل ما انزل فيديو يظهر لك الفيديو بتاعي. وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد، واشوفكم انتوا داخلين الكليات اللي فعلا ربنا مقدر لكم فيها الخير.